نهار من نهارات كان موسى يسرح بالغنم متاع نسيبه، وإذا بيه شاف شجرة تشعل بالنار. بهد على خاطر الشجرة تشعل مش قاعدة تتحرق. قرب موسى باش يشوف شنية الحكاية. يا أخي سمع صوت يعيطله: ما تزيدش تقرب يا موسى، ونحي صندالك على خاطر البلاصة اللي انت فيها مقدسة. أنا الله إله جدودك إبراهيم وإسحاق ويعقوب. وقتها غطى موسى وجهه على خاطر خاف لا يشوف ربي ويموت. قال له ربي: راني شفت كيفاش المصريين يظلموا في شعبي ويذلوا فيهم، وراني سمعت صوتهم وصياحهم من كثر عذابهم. فكرت وعدي اللي عملته مع إبراهيم باش نعطيهم الأرض اللي وعدتهم بها. هذاك علاش قررت باش ننجيهم ونخرجهم من أرض مصر ونحولهم لأرض الخيرات، أرض الموعد. وأنا توا باش نبعثك الفرعون تقول له يطلق سراح شعبي. يا أخي قال له موسى: شكون أنا حتى تبعثني الفرعون؟ جاوبه ربي: أنا باش نكون معاك، والنهار اللي تخرجوا فيه من مصر تعبدوني على الجبل هذا. قال له: كي نمشي للشعب ونقول لهم اللي إله جدودهم بعثني، وكي يسألوني شسمه ايش نقول لهم؟ قال له ربي: قل لهم الإله اللي اسمه أنا هو بعثني ليكم. يا أخي قال له موسى: وكان ما يسمعونيش وما يصدقونيش ويقولوا لي مش صحيح ربي يظهر لك، ايش نعمل؟ جاوبه ربي وقال له: شنو اللي في يدك يا موسى؟ جاوبه: عصا. قال له: ارميها. وبالوقت ولات العصا حنش. وزاد قال له ربي: ترى عاود شدها. شد موسى الحنش، وبالوقت رجع عصاه. قال له ربي: أعمل هذا باش يصدقوا اللي إله جدودهم يظهر لك. وزاد أعطاه ربي معجزة أخرى. قال له: داخل يدك في عبك وخرجها. عمل موسى كما قال له ربي، كيف داخل يده في عبه وخرجها ولات كلها برص. كي عاود دخلها وخرجها نحى البرص ورجعت كما قبل. قال له ربي: إذا ما صدقوكش بالمعجزات هذوما اغرف من ماء النيل وصب على الأرض تو يولي الماء دم. قال له موسى: يا ربي، انت تعرف اللي طول عمري ما نعرفش نعبر وعندي صعوبة في الكلام، ابعث واحد آخر. قال له الله: أنا باش نحط الكلام في فمك وباش نبعث معاك خوك هارون، وانت باش تلقنوا الكلام اللي لازموا يوصلوا للشعب. موسى كان في القصر ولا سارح بالغنم. كيفاش في القصة هذه حول ربي الفشل إلى خطة نجى بها شعب كامل. كان هدف الله باش يحرر شعبه من 400 سنة عبودية ويخرجوا من أرض مصر. علاش حسب رايك اختار الله إنسان بسيط وضعيف وعنده عوائق باش يقوم بالمهمة العظيمة هذه؟ شنو تستنتج من قصة موسى على سيطرة الله على حياتك واهتمامه بيك حتى في الأوقات الصعيبة؟